السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت ندير واحد la glace، قلت علاش ما نشاركوش معاكم. كناخذ هاد vanille، glace vanille، كناخذ بيمو، اي بيمو يكون ما فيهش الشكلاط. انا درت صابلي ها هو وخلطته بالزبده، هو اللي غادي نفرشو في هاد الصوبيره. وهاد ال fruits غادي نخلطو مع الحليب وال glace. تعرفوا انا هاد ما قاديتو، توركوا عليه بهادي بحال هكا باش يتجمع هذاك البيمو، يتجمع تيولي بحال كوندريسي. وهذا هو باقي كيتخلط يتخلط ونرجع. انا ملي واحد الحاجة ملي كيطرب بحال هكا ما ديروش حتى تيولي مرغوي بزاف. ملي كيولي مرغوي ما كيبقاش glace زوين. خليناه هكا جاري. احنا غنخلط مع داك ال fruits، راه كيجي معاه زوين. حنا غنخويو دابا هنايا. شو راه نسيطرو، راه تبارك الله راه تيلوح بزاف. هادي راه كتبان صوبيره كبيرة، راه ماشي صغيرة. انا كملتو، نسدوه حتى ندخلو الفريغو باش يجمد. ملي يجمد ديك الساعة ونرجعوا معاكم ان شاء الله. انا رجعت معاكم ملي دخلته المجمد جمد. ها هو هاد التقديم ديالو كي داير. هاد ال glace راه كيجي الروعة. تقدميه بحال هكا، بغيتي تقطعيه هكا الا كانوا الضياف ولا شي حاجة، بغيتي تقطعيه بحال هكا طريفات بحال هكا، بغيتي تقدميه ثاني بحال هكا. كاينه هادي تتخدموا بها، ها هي. نتمنى يكون عجبكم، تقدموا لوليداتكم بايديكم حسن. ها هو بالصحة والراحة. نتمنى يكون عجبكم ان شاء الله يا ربي.